ناصر، بلغني انك جبت 2 عمال اغراب يشتغلوا عندك في البيت، فقلت اجي اعمل الواجب وافهمهم الوضع ماشي ازاي. ما هي البلد ليها كبير برضه، مش كده ولا ايه؟ ايه؟ ما بتردش يعني يا حضرة الناظر؟ ولا تحب اقول لك يا شيخ صالح احسن؟ اللي يريحك يا عطية. ما هو انا ما بقتش ناظر خلاص. ولا اقول لك، قول لي يا استاذ صالح، مش انا برضو كنت استاذك؟ كنت استاذي، انما ياما التلامذه بقوا احسن من اساتذتهم. اه طبعا، بس دول تلامذة فالحين، ما اعتقدش انك واحد منهم. ولا تحب افكرك؟ ده ايام ما كنتوا بتعلمونا العلم الدنيوي الزائل الذي لا يضر ولا ينفع، ان معلوم الدين الصحيح ليها شأن تاني خالص، وربنا بيفتح فيها على عباده الذين اصطفاهم. وانت بقى ربنا اصطفاك وفتح عليك يا عطية. الحمد لله، وبشهادة الناس والعلماء كمان الذين لا يطال هامتهم المدعين. المدعون يا عطية، لأن ده فاعل. لسه مصر على الرغي فيما لا طائل منه برضه يا صالح؟ ازاي بقى؟ دي لغة القرآن يا ابني. ازاي هتفهم كتابك يا شيخ من غير ما تفهم لغته؟ اقول لك مش وقته. فعلا هو مش وقته. مين الاتنين اللي جبتهم معاك دول يا صالح؟ وانت هتتدخل في مين يخش بيتي يا عطية؟ بيتك جزء من البلد، والبلد ليها كبير ابن كبير. والكبير يراقب ويتجسس على بيوت الناس؟ طبعا الكبير يعرف دبة النملة وهو قاعد في مكانه يا صالح. ولا انت فاكر ان درويش زيك؟ احنا مشايخ صحيح، بس المؤمن كيس فطن. كيس فطن. قول لي، مين اللي روى الحديث ده يا شيخ؟ بطل سفسطة يا صالح، وقول لي مين الاتنين اللي جبتهم معاك دول؟ والله بقيت تعرف تقول سفسطة وتجديف وكلام كبير قوي. بقول لك يا صالح، انا مش جاي النهارده اسمع تخاريفك اللي زهقتنا بيها زمان. امال مشرفني ليه يا عطية؟ عشان افهمك ان ترميم البيت ده مش هيحصل، وان اغراب يخشوا البلد دي ويشتغلوا فيها من غير اذني مش مسموح، وان اي حد هيخالف اوامري هتتكسر رجله قبل ما يخطي خطوه واحده يخالف بيها كلامي. وعشان يديني النصيحه يا صالح، انا انصحك نصيحه اخيره لوجه الله. خد بنتك وامشي من هنا يا صالح، وان كان على البيت شوف تمنه كام وانا مش هظلمك، ويبقى كفى الله المؤمنون القتال. المؤمنين يا عطية. وربنا سبحانه وتعالى زي ما قال كفى الله المؤمنين شر القتال، قال برضو وكتب عليكم القتال. ماشي يا صالح، يبقى لا تلومن الا نفسك. انا همشي عشان الحق صلاه التهجد قبل ما الفجر يأذن، وهدعي لك ربنا ينور بصيرتك ويهديك قبل ما يقع عليك قوله تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. صدق الله العظيم. شرفت يا عطية. انا هروح انا يا زلطه. تعرف تقفل القهوه ولا الهباب اللي انت مبلبعه ده عميك؟ واصبح الصبح الاقي القهوه متقشفره. لا ما تقلقش يا معلم، القهوه في عينيا. ماشي. بقول لك يا معلم، كنت عايزك في موضوع على الماشي كده يعني. موضوع ايه يا ده الفجر قرب يد. السؤال بس، هو الحوار بتاع البت نوره، كنت بتتكلم بجد ولا هم كلمتين وراحوا لحالهم؟ انت عارف ان انا بقول كلام في القهوه يا اسمع يا زلطه، البت دي تطلعها من نافوخك عشان ما زعلكش. ايوه يا معلم، بس انت عارف كويس قوي ان انا اصلا عيني من البت نوره. ما بسش ولا حاجه يا البت دي انا هتجوزها، هتبقى مراتي وانت اللي هتشهد على العقد، وهتفرح وتنبسط وترقص للمعلم بتاعك زي اي صبي ما يسواش 3 ابيض ما بيعمل مع معلمه. فاهم ياض؟ فاهم يا معلم. امشي غور يا تكنيله.
ليه كسرت نفسي قادر يحط عليك والناس تقل منك وكمان تمرمط فيك يبليك بضغط وسكر وجلطة وتسلخ ما بين رجليك. طب لا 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 لا. مين بيخبط دلوقتي؟ ما تفتحيش سميحة، استنى. ابراهيم. مين؟ سامحني انا ابراهيم، افتحي. ابراهيم، اسم الله عليك يا اخويا. الحمد لله بالسلامة، الحمد لله بالسلامة، الحمد لله انك بخير يا ابراهيم. الصبر يا نور، شد حيلك. اشرف مات يا ابراهيم، اشرف مات. مش كده يا ماما، اشرف شهيد. شد حيلك يا ماما، يبقى لا تحملي. الصبر يا نور، الصبر يا ماما. اسمع الكلام يا ابني وبطل عند. اديك شفت عطيه ورجالته عينهم على البيت ازاي، ودول لو مسكوك الحكومه تبقى ارحم لك. يعني عايز نعمل ايه؟ استنى لحد ما الحكومه تطب علينا واقف اتفرج عليهم؟ لا، لو ده حصل لا قدر الله بلدنا شوارعها ضيقه، هنحس بيهم وهم في اول البلد. بعدين يعملوا عليا كماشه، مش كده؟ انا عندي ممر يطلعك من هنا على الجبل على طول. اتهد واقعد بقى، ولا هما مدك على رجليك؟ انا مش فاهم انت ازاي واخد الموضوع ببساطه كده. انا لو اتمسكت انت اول واحد هتروح في 60 داهيه. محدش هيروح في داهيه. ليه ان شاء الله؟ ما قلنا ما تبقاش عبيط امال. انت انكتب عليك مشوار ولازم تمشيه لاخره. ومن كتبت عليه خطى مشاها. ابو عطيه. عطيه ده مشوار انا، ربنا حطه في طريقي من وهو عيل صغير، ويمكن ربنا جابني البلد دي مخصوص علشان. ايوه، ناوي تعمل معايا ايه يعني؟ ومن كتبت عليه خطى مشاها. اعمل اللي عليك وارمي تكالك على الله. يعني عايزني احط ايد على خدي واستنى مصيبه لحد ما تجيلي؟ اعقلها وتوكل. وابراهيم يا عم الشيخ، هنعمل ايه مع ابراهيم اللي مش لاقيينه لحد دلوقتي ده؟ ما نقدرش نعمل حاجة غير ان احنا ندعي له. انا هقوم اصلي ركعتين قبل الفجر وادعي له ان ربنا يحرسه ويحرس طريقه. كل يا اخويا كل. الحمد لله، والله انا شبعت لما شفتكم يا سميحه. على عيني حبيبي، المرمطه والشحطه اللي انت فيها دي. خد يا حبيبي. انتوا كنتوا وحشين قوي انتوا والبنات، خلوا بالكم منهم. في عينيا، بس انت بس بتبقى وحشهم شويه. وانت يا نوره شد حيلك يا ماما. انا عارف يا حبيبتي ان انت في امتحان كبير، بس هنعمل ايه؟ ده قدر ربنا يا ماما، قدر. وبعدين اشرف في حته حلوه عند ربنا فوق، كلنا نتمنى نروح عنده. شد حيلك كده يا ماما، وحد الله. لا اله الا الله. بس الفراق صعبة قوي يا ابراهيم. الفراق صعب علينا كلنا يا نور. ان شاء الله، ان شاء الله ربنا يحلها من عنده ان شاء الله. مش هتقولي برضه يا ابراهيم انت قاعد فين؟ بس يا سميحه، انا الحمد لله ان انا قدرت اجي اشوفكم واطمن عليكم، بس غير كده مش هقدر يا حبيبتي. اذا كان عليا نفسي اكلمكم في التليفون كل يوم، بس ما اعرفش وما اقدرش، احسن يكون في حد مراقب التليفونات. طب واخرتها يا ابراهيم؟ خير ان شاء الله، ان شاء الله خير. مفيش حد بيفضل في كربه طول عمره، بس ربنا يفكها ان شاء الله. انا عايزكم كده تاخدوا بالكم من البنات وتاخدوا بالكم من نفسكم. بس ابص على البنات قبل ما امشي. طب خدهم في حضنك اشبع بيهم شويه. مش هقدر يا سميحه، احسن عيله منهم تصحى ولا حاجه وانا مش ناقص، تشبط فيا ولا حاجه. انا هقوم امشي قبل ما الدنيا تنور وحد يلمحني ولا حاجه.
السلام عليكم يا شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل الله يا شيخ موسى. منا ومنكم إن شاء الله. وبصحيني قبل الصلاة. وعينكم ما تغيبش عن بيت صالح. ولو حصل أي حاجة فيها مخالفة لأوامري تبلغوني في ساعتها. ولو أي حد من الاتنين اللي جابهم معاه دول حاولوا يحطوا طوبة واحدة في البيت تتكسر رجله قبل ما الطوبة دي تتحط في مكانها. مفهوم؟ مفهوم. بسم الله. يا ابني وحد الله واهدى شويه. لا لا الا الله يا شيخ صالح، انا كل ده ماشي ورا كلامك. خلينا نشوف بقى ابراهيم راح في انهي داهيه. انت ليه ما بتسمعش كلام حد وما بتكبرش لحد؟ بقول لك انت كمان. انا اسكت بس عشان الراجل الكبير ده واقف. كلمه تانية اعصابها تفلت ومش هعرف انا بعمل ايه. هتعمل ايه يعني؟ بطل الكبر اللي انت فيه ده وفوق شويه. ولا علشان انت ظابط يبقى فاهم اللي محدش فاهمه. لو قعدتك هنا خطر قيراط، لو مشيت من هنا هيبقى خطر 24 قيراط. تقدر تقول لي بقى لو مشيت من هنا وتعرف ان انت كنت عندنا واتمسكت مش هنروح كلنا في داهيه؟ بطل بقى جو انا عايزه امشي عشان احميكوا والحبتين دول، علشان ده كله كلام فارغ. انا حتى لو اتمسكت عمري ما ابيعكم. اشمعنى شايف ان ابراهيم ممكن يبيعنا؟ ليه مصر طول الوقت ان انت احسن منه ومننا ومن الناس كلها؟ كفايه كده يا هدى. اسمع يا ابني، احنا قلنا لك اللي يريح ضميرنا عند ربنا، وانت حر. واعذرني في طريقه هدى، اصلها طالعه لامها ما تعرفش حد في الحال. السلام عليكم. انت كنت فين؟ انت حمار يا بني ادم ولا ما بتفهمش ولا حكايتك ايه بالظبط؟ سليم ما يصحش كده، ده في بيتي. ده كان هودينا كلنا في 60 داهيه بغباوته دي. مش غبي يا سليم بيه، ولا هتصرف تصرف اضر بيه حد منكم. عارف ليه يا سليم بيه؟ عشان انا بفهم في الاصول وبصون العشره والعيش والملح، واي حد اللي يجميل عليا بشيله فوق راسي. بس غصب عني. هعمل ايه يعني يا سليم بيه؟ انا بني ادم زيكم، ولما جالي الخبر ما قدرتش استحمل ونزلت جاري عشان اطمن على اختي. وانت لو مكاني يا سليم بيه هتعمل كده، وهتعمل اكتر من كده كمان عشان تطمن على اختك. ومؤاخذة يعني يا سليم بيه، ما كنتش عايز اقولها لك. انا اختي مش اقل من اختك، ولا انا اقل منك. هدى، خد ابراهيم واطلعوا بره. يلا. تزعلش يا ابراهيم. طمني اختك عامله ايه دلوقتي؟ الحمد لله، ربنا يصبرها. طب تعالى نطلع بره طمني عليها. في كلمتين لازم تسمعهم وما ينفعش يتأجلوا. خلاص بقى يا ابراهيم ما تضايقش نفسك. انا عارفه ان انت حقك تعمل اكتر من كده كمان، بس عشان خاطري ما تزعلش. مش المهم ان انت اطمنت على اختك وطمنت اهلك عليك وكمان رجعت لنا بالسلامه؟ والله يا انسه هدى، انا لو كنت اتمسكت عمري ما كنت هجيب سيرتكم ولا سيرته في اي حاجه، ان شاء الله حتى اقطعوا لحمي. انا مش خسيس عشان اعمل كده مع الناس اللي وقفوا جنبي وساعدوني، واولهم هو. مش محتاج تقول ده خالص، انا عارفه والله. ممكن بقى تسيبك من اللي حصل وما تفكرش في حاجه؟ انت اكيد تعبان وما نمتش من امبارح والمشوار هد حيلك. هجيب لك غطا ونام على الكنبه وسيبها على الله. ربنا يخليك يا انسه هدى. بص يا ابني، أنا شايف إنك هالك نفسك في حروب في 600 حتة، وناسي أهم حاجة، حربك مع نفسك، واللي من غيرها مش هتعرف توصل لأي حاجة في بقية الجهات. يا عم صالح قدر اللي انا فيه.
انا مقدر يا ابني، بس مش عارف ايه حكمة ربنا في اللي انت بتعدي فيه ده. بس انت مش هتعرف تطلع منه الا لما تتغير. انت ايه مشكلتك مع ابراهيم؟ ليه خايف منه وحاسس انه خطر عليك وما انتش حاسس ان انت خطرك عليه اكتر؟ ليه شايف ان مخه اقل منك؟ ليه شايف انه اقل في جدعنته وشهامته؟ هدى كان معاها حق لما قالت لك انك شايف انك انت فوق كل الناس واحسن منهم. لا يا ابني، انت زي ابراهيم وزيي، كلنا عبيد ربنا، مفيش حد احسن من حد، وفينا الحلو وفينا الوحش. لا يا عم صالح، لا مش احسن من حد. مش لازم تقولها، بس هو ده اللي جواك. انت عايزه يطمن لك ازاي وانت مش مطمن له؟ عايزه يحبك ازاي وانت مش عارف تحبه؟ فكر في الكلمتين دول يا سليم، يمكن يكون فيهم نجاتك. الو، صباح الخير يا احمد، ازيك عامل ايه؟ فاكر موضوع رقم صاحبتي اللي اتسرق منها وطلبت منك انك تعمله تراكينج؟ ايوه، ما انا عارفه انه مقفول، بس انا عايزاك ترجع تتابعه تاني من فضلك، واول ما يتفتح بلغني على طول. اصل البنت بصراحه قلقانه جدا، الراجل اللي سرق الموبايل قاعد بيهددها كل شويه، والموبايل كان عليه صور خاصه بيها، وجوزها لو عرف حاجه زي كده ممكن يطلقها فيها. معلش يا احمد، انا متشكره جدا بجد، عارفه ان الموضوع ده ممكن يوديك في داهيه، بس فعلا مش هنسالك الجميل ده. مين ده اللي هيروح في داهيه يا فريده؟ طيب اوكي، باي باي. لا انا مفيش حاجه، انت ما قلتليش انك جايه. جاي اصبح عليك يا فريده، ممكن ادخل؟ معلش يا ياسر، مش هلحق اقعد معاك، بس انا عندي مشوار مهم جدا لازم الحق اقوم اعمله دلوقتي حالا. انا اسفه معلش. سليم بيه الأنصاري، إلهي ربنا يكرمه ويطول في عمره، سطر بنتي جميلة في رقبتي، مش هنساله العمر كله. ايه رايك؟ ده تحفه، بس انت لحقت انت تصور الفيديو ده؟ لحقت يا بنتي، انا ظابط. اه صحيح موقوف عن العمل، بس ظابط يعني. طب قول لي يا ظابط، عملت ايه في الموضوع بتاعك؟ والله عندي تحقيق تاني النهارده، بس انا قلت اجي اشوفك واوريك الفيديو قبل ما اروح في داهيه. لا لا لا، ولا داهيه ولا حاجه، ان شاء الله الموضوع هيعدي وكأنه مفيش اي حاجه حصلت. ما اظنش. ليه بس يا حسام؟ ده انت حتى لسه عامل خير، وان شاء الله ربنا هيوقف جنبك. اللي انا عملته ده ما تسماش خير، ده مجرد رد جميل. رد جميل لمين؟ لسليم. سليم انت رديت له الجميل بدل المره 10. وليك انت كمان. ليه انا؟ ليه؟ ده انا حتى ما بعملش حاجه غير ان انا نازله زن من الصبح بالليل بحكي لك على مشاكلي، لا وكمان بسمعك كلام زي الدبش وشكرا على كده. انت وجودك في حياتي اكبر جميل عملتيه لي، انا لو قعدت عمري كله مش هعرف ارده لك. ما قلتليش يا حسام يعني ان انت ليك في الاشتغالات دي؟ ده مش اشتغال، انا اقصد كل كلمه انا قلتها. طيب بما انك شاطر في الكلام كده، يلا قوم على التحقيق وريني هتبقى شاطر هناك ازاي، وخلص وطمني عليك. ايه قلقان عليا؟ ايوه انا عارف. طيب يلا. ابراهيم، ما تزعلش مني، حقك عليا. والله اعصابي فلتت مني كده، مش عارف ايه اللي حصل، معلش. اعصابك بس اللي فلتت؟ دي ايدك كمان. يا عم خلاص بقى، قلت لك ما تزعلش، حقك عليا. انا هعمل ايه بس يا سليم بيه؟ ما انا ماشي وراك زي الجزمه وفتحتش بقي بكلمه. بس هعمل ايه؟ اختي وعيله واتكسرت وملهاش حد في الدنيا دي غيري. معلش، بعدين انت مش طمنت عليها وطيبت خاطرها بكلمتين خلاص؟
خلاص بقى يا عم، قول له بقى كويس ان شاء الله. يلا قوم يا عمو، مش عارف انام من غير صوت شخيرك. قوم يلا. يعني وانا بس اللي بشخر؟ ما انت كمان بتشخر يا سليم بيه. نعم. بتشخر وبتشتم كمان وانت نايم، بس انا بتكسف يعني اقول له. ما تظبط يا ابراهيم. خلاص يا باشا براحتك، شخر زي ما انت عايز. حقك عليا ما تزعلش. يلا بقى عشان الناس تقعد براحتها في بيتها. يلا قوم. احنا براحتنا اهو يا سليم، ولا انت بتتلكك بينا؟ خليك صريح وقول انك ما قدرتش على بعده. بتلكك، ما قدرتش على بعضه بصراحه. بعدين ابراهيم بقى زي اخويا وعشره خلاص. خلاص هدى تعمل لنا لقمه ناكلها سوا، وبعدين ناموا لحد ما تشبعوا. انا هنزل فيديو بتاع حنان، وهنزل كمان الفيديو اللي صوره حسام للبنت بتاعت المقابر دي، وعايزين نكتب هاشتاج سليم الانصاري بريء ونزود هاشتاج حقيقة سليم الانصاري. ها شايفه ايه؟ انا حاسه ان الفيديوهات المره دي هتفرق قوي، عشان اللي بيدافعوا عن سليم المره دي ناس عاديه مش اهله او صحابه. ده حتى حسام شايف كده. يا غلسه رأيه مهم، ويلا روح شوفي بتعملي ايه عشان خاطر ورايا حاجات اعملها. يلا باي. طب انا مش فاهم انت ليه زعلان دلوقتي؟ مش يمكن اللي انت بتقوله ده حاجه كويسه؟ حاجه كويسه ازاي بس يا بيه؟ بقول لك ده حسن الضبع وصبيه الاتنين عينهم من البت، والبت غلبانه ومسكينه يا ولدها لوحدها هناك مفيش حد معاها. برضه عبيط يا ابني، ما تقولش الكلام ده. ربنا معاها، هو البني ادم بايده حاجه. ونعم بالله يا شيخ صالح، بس برضه دول مجرمين. يا بني ادم افهم، اللي حصل ده ممكن يكون اول الخيط اللي نوصل بيه لبراءتك. ازاي يعني يا سليم بيه؟ انا وانت دلوقتي ما قدامناش غير حل واحد بس عشان نطلع من اللي احنا فيه. فرق تسد. يعني ايه؟ مش مشكله افهمك بعدين، بس على فكره اللي انت قلته ده حاجه كويسه مش وحشه. كل اللي يجيبه ربنا خير يا ابني. دلوقتي يا عم صالح انا عايز منك خدمه. امر يا ابني. في حد عايزك تكلمه. اكلمه؟ مين؟ حد يساعدني ويساعد ابراهيم في مشكلته، ويساعدك انت كمان في موضوع البنى. ده مين ده يا سليم بيه؟ حوده سيطره. طول ما انت غايب ماليش حبايب في الدنيا دي. الو. ايوه انا حوده، مين معايا؟ الحاج صالح، عندي شغلانه كده وكنت عايزك تيجي تعاين المكان عشان نتفق. لا من عينيا الاتنين يا حاج، تحت امرك. بس لا مؤاخذه يعني سعادتك قول لي العنوان فين؟ والله احنا في مكان متطرف شويه. متطرف فين يعني؟ لا مؤاخذه يعني يا حاج، سؤال تاني، هو سعادتك جبت نمرتي منين؟ من زبون كان بيتعامل معاك زمان دلني عليك. واحد مين ده؟ تفتكر الزبون اللي كان معاه واحد صاحبه وجم قعدوا عندك شويه لما كان ابنك تعبان، وبعدين طلعوا على السطوح شافوا شويه شغل وما لحقتوش تتفقوا لان كان عندهم شغلانه مستعجله في مزرعه البهايم. لا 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 الحمد لله. لا فاكرهم طبعا. بقول لك يا عم الحاج، الناس اللي عندك دول من خيره الناس، رجوله وجدعنه وكل حاجه صح يعني. طيب اجي لكم حاج، بس لا مؤاخذه يعني قول لي العنوان فين واجي لك امتى ان شاء الله؟ احنا بنسهر يا ابني، ولو تقدر تيجي الليله متاخر هنستناك. ماشي، مع الف سلامه. لا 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 اقفل انت يا حاج، اقفل. مع السلامه، مع السلامه، الف سلامه. اللهم صل على النبي. شفت يا عم؟ نزلوا فيديوهات ومطلعينه فيها ملاك بجناحين، وكل الهري اللي انت فاحت نفسك فيه راح في الهوا. يا ابني انت اهبل، ده فيديوهين فاكسين زي دول يعني هيهدوا كل اللي احنا عملناه؟ يا رامي، عشان الناس اللي في بلدنا دي ما بتفتكرش غير اخر حاجه سمعتها، وكل اللي حصل قبل كده سلامتك. الله يسلمك يا سيدي. ايه بقى كم السواد اللي انت فيه ده؟ يا ابني وانا لقيت لون تاني قلت لا. علشان نفسك قصير بتحبط بسرعه، اي حاجه بتحصل مش لاعب. يا ابني انت اللي في ميه الترشي، قلت لك قبل كده الناس دي ما فيش منها رجا، والبلد كلها ما فيهاش فايده. ولما انت شايف كده قاعد فيها ليه؟ ما تتنيل تمشي. هو بمزاجي؟ ما مستني فرصه لغايه ما هج منها. على فكره البلد دي بتاعت سليم الانصاري واللي زيه، حتى وهو هربان. على فكره سليم الانصاري ده شخصيا احنا حاطين عليه بدل المره 10. انت عارف ايه اللي محيرني بجد؟ الفيديوهات دي بجد ولا تمثيل؟ ايه اللي يخلي مجرم زي ده يعمل كده؟ يابا هم يغلبوا، عندهم بدل الواحد 1000 يطلع يهري علينا باي كلام، ومش محتاجين كمان يأجروهم. وفي ناس بتعمل البلاوي دي وفاكره نفسها ان هي بتعمل عمل وطني. مش بقول لك البلد شكرا. كنت عارفه ان هلاقيك هنا. ابويا وابراهيم قلبين عليك الدنيا، فاكرين انك هربت. ههرب اروح على فين؟
بس انت عرفتي منين ان انا هنا؟ هتروح فين يعني؟ وبعدين بقى ده اكتر مكان انا بحبه. اما بكون متضايقه وعايزه افكر في حاجه باجي على هنا على طول. بس عندك حق، بلدكم فعلا حلو، بس هي غريبه حبتين. ايه الغريب فيها بقى؟ كل حاجه، بيوتها وناسها وابوكي وعطيه ده كمان. حتى انت غريبه. انا؟ وانا مالي بقى ان شاء الله؟ من ساعه ما شفتك انا مش فاهم، حاطه نقرك من نقري ومش طايقاني طول الوقت، مع ان لما عطيه جه خبيتيني منه كنت خايف عليا. لا، انا ما كنتش خايفه عليك، انا كنت خايفه على ابويا. وبصراحه بقى انا مش عايزه مشاكل مع عطيه اكتر من كده. على فكره اللي واقف قدامك ده ظابط مباحث، يعني بص في عين اي حد يفهم هو عايز ايه وبيفكر في ايه بالظبط. ودي بقى اكتر حاجه غيظاني منك. اللي هي ايه؟ ظابط ظابط ظابط، زي ما يكون الظباط دول معمولين من عجينه والناس كلها معموله من عجينه تانية. انزل بالحته اللي انت فيها يا بيه شويه على الارض وحس بالناس. ده انت فعلا مش طايقاني ومتغاظه مني قوي. طب لما انت مش طايقاني بتساعديني ليه؟ ما تقوليش عشان ابوكي. انت من النوع اللي ما بيعملش حاجه غصب عنه. انا مش بساعدك عشان خاطر نفسك، انا بساعدك عشان خاطر اساعد ابراهيم، عشان انا متاكده انك بريء ومظلوم. بريء ومظلوم مره واحده؟ بص، انا ممكن اكون مش طايقاك، بس زي ما بيقول ابويا ربنا عرفوه بالعقل. وانت ممكن على فكره تكون مليان عيوب، بس قتل قتله لا. مليان عيوب؟ ماشي يا ستي، كتر خيرك. كفايه ان انت عارفه ان انا مظلوم وبريء. على فكره النت مقلوب عليك النهارده. وايه الجديد؟ ما هو طول مقلوب. لا، المره دي مش ضدك، معاك. الست اللي انت كنت عندها والبنت اللي انت انقذتها من المقابر صوروهم فيديو وشيروا الفيديو في كل حته، والناس كلها مصدقاك ومتعاطفه معاك قوي. ومين اللي صور الفيديوهات دي؟ الله اعلم، بس زي ما ابويا بيقول ان لله جنودا لا تحصى. ربنا يسترها. يلا يا سليم، يلا ننزل لابويا وابراهيم. هدى، على فكره مش وحش زي ما انت فاكره. انا عارفه. يا اخويا نت ايه ونيلة ايه اللي انت شايل همه ده؟ هو الهباب النت ده لو كان بيفلح قوي كان ده بقى حال البلد. ما انا عارف يا صفاء، بس ابن الصرمه ده الناس لما كانت قافشه عليه كانت الوزاره كلها قلب عليه، وده كان مطمني. خلاص تعالى نطفش من هنا خالص، نروح كده نشوف نفسنا في اي حته بالكام قرشين اللي معانا. تفتكر يعني ما جاتش في بالي؟ بس انا لو اختفيت دلوقتي العيون كلها هتفتح عليا، وبعدين لو انا خلعت من هنا مش هبقى عارف ايه اللي بيحصل، وساعتها لو الدنيا عكت ما اعرفش اتصرف. وبعدين اطفش على سيب الشغل. شغل؟ شغل ده ايه؟ هو احنا بعد الفلوس دي كلها اللي خدناها من لطفي ابو المجد محتاجين بقى فلوس تاني في ايه؟ يا وليه يا حماره، البدله الميري دي هي اللي حمياني، ولا مال قارون كله يحميني زيها. وبعدين لو اختفيت دلوقتي لو صلاح الطوخي شاكك فيا ايراد هيشك فيا 24 ايراد، ومش هيهدى له بال غير لما يعرف انا فين. الموضوع ده حله حاجه واحده بس وانا قلتها لك. يعني برضه مصر تنفذ اللي في دماغك يا زناتي؟ ما قداميش حل تاني. سليم الانصاري لو مات هنخلص من ده كله، وساعتها بقى نقعد نطفش نشقلب براحتنا. وهو انت كنت عارف له طريق جر عشان تقتله؟ هعرف مكانه. وهو انت يعني يا زناتي اجدع من الداخليه دي كلها؟ لا، بس مفيش حد محروق منه قدي، عشان كده كلمت واحد حبيبي في التفتيش يعرف لي وصلوا لايه في تدويرهم عليه، وساعتها بقى اعرف اتصرف. وان ما عرفتش توصل له هتعمل ايه؟ هدور على اللي يوصلني ليه، ولو ما عرفتش هخليه هو بنفسه يجيله الجزمه فوق رقبته. قسما بالله ما اهدى ولا يرتاح لي بال طول ما هو على وش الدنيا. فهمت يا حوده اللي قلته لك ولا عيد تاني؟ عيب يا سليم بيه، بس سعادتك يعني هعطر عليه في انهي ده يا زناتي ده؟ في قهوه في اول الشارع بتاع الاسم، هتلاقي زناتي متلقح فيه على نص النهار كده. هو متعود يروح هناك كل يوم من ايام ما كنت انا في الاسم ده. خلي عينك عليه، ولما يروح القهوه تبعت 2 من صبيانك، بس تكون مال ايدك منهم، تروحوا وتقعدوا جنبه في ترابيزه قريبه من زناتي. مهم قوي يا حوده انه يحس انهم عادي ومش قاصدين يتكلموا جنبك. وانا اعمل لك ايه بس يعني؟ ما انت اللي غشيم. في حد يقفل التليفون فتره طويله كده؟
انا خايف لا يكون البطاريه ملحت ولا يكون دايره الشحن حصل لها حاجه، وخايف اكتر واكتر لا يكون الحاجه اللي في العده دي طارت. طارت يا جدع، نهار اسود. طب افرض الكلام ده ما لفقش معاه سعادتك. مستحيل. زناتي مفيش حاجه تحميه غير الفيديو ده، ومن غيره لطفي هيرميه رميه الكلاب. طب مش يمكن الفيديو ده مش معاه يا ابني؟ ربنا عرفوه بالعقل يا شيخ صالح. ايه اللي يخلي لطفي يستحمل قرف الواد ده الا اذا كان كاسر عينه؟ انا كنت مخلي حوده يراقبه، وهو لسه قايل قدامك ان الناس بتتقابل كتير، وزناتي بنت عليه نعمه ملهاش تفسير. وبعدين زناتي ده واد شمال وانا عارفه كويس، اكيد خد موبايل زياد الله يرحمه بعد ما مات وعمال يلعب بيه لطفي. ايوه يا سليم بيه، بس جايز برضك ينفض للكلمتين اللي سمعهم وما ياخدش بيهم. ما يقدرش يا ابراهيم، الشك مش هيخليه ينام، الخوف هيخليه يروح يطمن على الكارت الوحيد اللي مأمنه لا يكون راح منه. لازم يروح يتأكد ان الفيديو لسه موجود، وساعتها هيفتح التليفون، وانا مش عايز منه اكتر من كده. الو. ايه يا احمد، عرفت تحدد مكانه؟ طب استنى اخد العنوان. تمام، متشكره قوي.